السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم هانيه؟ واخا تعطلت عليكم شحال هادي ما سجلت لظروف خاصة. المهم اليوم جبت لكم حلوة سهلة وصحية، وحتى الشكل كما كتشوفوا زوين، يعني تقدري ديريها في مناسبات، من وليداتك، في الاعياد، وتقدروا ديروها حتى في الكاغيط، حيت انا غير ما كانش عندي هنايا كويغطات داكشي علاش ما درتهاش فيهم، ولكن كتقدري تاخدي كويغطات ديك الطوال وكديريها في كويغطات. انا هنا ما عنديش داكشي علاش اكتفيت حطيتها غير في طبيصل، وانتم زعما كل واحد وماديات ديالو تقدروا ديروا. انا ما كانش عندي داكشي اللي كاين، كما كتشوفوا زعما شكيه زويوان وصحية ودايره ضجه في التيك توك، يعني زوينة وزعما ما نشكرهاش ليكم، يعني نتوما تجربوها وغادي تحكموا براسكم، غتشوفوها كي دايرة. المهم غادي نخليكم على الفيديو ونرجع لكم ان شاء الله. بالنسبة للمقادير هنايا تقريبا عندي نص كيلو ديال الكاوكاو الاحمر البلدي، كتحمريه في المقله ولا في الفران اللي متوفر عندك، كتحيد ليه القشور ديالو. هو une fois ملي كتحمريه وكيطيب يعني كيتحمر دغيا كيتحيد ليه القشور. صافي تنقيوه من داك القشور كامل، تنصفيوه، ماشي مشكلة بقى فيه هكا شوية ديال القشور ماشي مشكل. صافي كنديروه في hachoir تنهرمشوه شوية، ماشي داك الطحين وماشي نخليوه غليظ، يعني شوية. نوريكم ان شاء الله الشكل كي داير. هانتوما كما كتشوفوا صافي تنطحنوه وتنحطوه في شي حاجة غارقة على ما نحضروا ان شاء الله التمر. التمر كاين اللي غير كيشريه معجن، وكاين اللي نتيا كتاخديه هكا كتحيد ليه العظام وتتنقيه وكتعجنيه بيديك ولا ديريه في ال hachoir اللي بغيتي. انا هنا راه ما بغاش ما طحنش زعما مزيان، وعاودته شوية بيدي، حيت هو ملي تيكون تمر هذا دغيا تقدري تعجنيها بيدك تيولي معسل. صافي تنضيفوه لهداك كاوكاو وصافي تنجيبو هاد الحلوة هادي. والله الا زعما ما نعاودش لكم، والله الا بنينه وزوينه وسهلة تحضريها في اخر لحظة. المهم علينا هنا تقريبا معلقه ولا شي شوية ديال القرفه، نتوما عاوتاني اللي كيحب القرفه راه هي المذاق ديالها كيجي زوين. شوية د المزهر، كنعجن مزيان داك الخليط كما كتشوفوا كيتعجن مزيان، تنبقاو تنعجنو مزيان حتى كيولي ما يبقاش زعما كاوكاو في جهة والتمر في جهة. هادشي اللي كاين. من بعد كناخدو الشكلاط الابيض تندوبوه في bain-marie، كناخدو داك الحريبلات كنحربلوهم مزيان، تنقسمو الشكل على 3 على 4 على حسب بالنسبة نتوما المقادير، كل واحد المقادير ديالو. يعني الا كانت عندك شي مناسبة هكا راه كتضاعفي المقادير، كنتي غير بغيتي غير شوية وهذا راه كديري المقادير علاش قديتي. كما كتشوفوا تنحربلوهم تنديروهم في الججلان. انا هنا ما عنديش الججلان الابيض، عندي الججلان عادي. نتوما تقدروا ديروا داك الججلان الرومي اللي كيكون بيض، ديروا الججلان هذاك. انا ما عنديش داكشي علاش درت غير الججلان العادي، واصلا هذا الججلان العادي تيعجبني، المذاق ديالو زوين. ايوا صافي تنساليو حتى كتسالي ساليهم مزيان، كتجيبي شي حاجة باش تصايبي لهم هكا حفيره، تحفريهم حفره ما غارقة ما يعني مقاده كما كتشوفوا. ها هو الشوكولاط ديالنا داب، غادي نعمرو به هذيك الحفيرات اللي حفرنا في الحلوة. هنايا انا الكاسرونه غلباتني داكشي علاش فضلت ندير غير بمعلقات وصافي، مع يديا كانت كضرني. وصافي حتى النهاية كتبقاي تعمريهم حتى النهاية. ممكن تجيبي شكلاط بيض الكحل حتى هو تذوبي وتتحطيه فوق الشكلاط الابيض وهو باقي ما جامد، يعني لا بجوج بيهم يكونوا مازالين دايبين، يعني ما تسنيش حتى البيض يجمد ولا شي حاجة، لا غير ديري البيض ديري الشكلاط الكحل وديري فيه الشكيلات اللي بغيتي زعما كتشكليه. ايوا هي الحلوة واجدة بالصحة والراحة. نتمنوا تجربوها وتردوا عليا الخبر. بصحتكم.